يعني ما بكفي انه نحن نكون عازفين مثل ما عزفوا غيرنا. لا، المفروض كل انسان يفكر ايش يعزف، ايش يساوي، ايش جديد. لكن هذا الشيء الكلام اللي حكيته بالنسبة ل يعني مبدئي تجاه آلتي، هذا عزفي، لكن بالمحافظة على شخصية آلة العود وشرقيتها، وبالأخص بين قوسين الجمال. فأشكال يعني أشكال الموسيقى إذا بدنا نستخدمها لآلة العود في كثير أشكال. في عازف بيحب يعزف مع فرقة تختشاري، في عازف بيحب يعمل سوليات بأغاني، في عازف اللي هو أنا، اللي أنا بحب أبحث مثل ما حكيت عن السيناريو الموسيقي، الحوار الموسيقي، التعبير. هلا الموسيقى، موسيقى الغجر هي ليش أثرت فيني؟ أثرت فيني لأنها مختلفة عن كافة الموسيقات اللي موجودة في العالم. وهلا بحكي عنها شو أثرت فيني. هلا أنا بحكي كلمة إيش فيها، أنت تقولي فيها الجمال، فيها التمرد، فيها العفوية. العفوية فيها. بسمع في كمان هذا الشكل الخامس، ال surprise، المفاجأة.